Salam alaikum. Donc, d'abord, l'univers plus la leçon 7, troisième année collège. هذه حاجة جديدة les angles au centre et les angles inscrits. بالعربية الزوايا المركزية والزوايا المحيطية. إذا المركزية نسبة إلى المركز le centre ديال le cercle كنخدمو به ومحيطية نسبة إلى محيط. دونك هادي شويه تنرسمو لو السيركل كتبان لكم. اذا اول حاجه دائما كنبغي ندير لي بريروكي لان هنا في لينيفير بلس لي بريروكي مضبوطين مزيان وكيعاونونا بزاف في لا لوسون. دونك لا كيسيون 1 دو لا باج 101 ان نومبر غير اللي خصنا نعرفو من هاد لي ريبونس ان نومبر هذا مثلا F O G. شنو هو السومي ديالها؟ السومي ديالها سي O. شنو هما لي كوتي ديالها؟ سي لا دومي droite او G et la demi droite au F. هادشي اللي خصنا نعرفو. فمثلا تما لونغل F O G قالوا لنا F هي F G. لا ماشي لي كوتي ديالها F E F E G. l'angle F il a حطيت مثلا هنا F E G. لي كوتي ديالها شنو هما F E F G F E F G. لا هادو لي كوتي ديال l'angle F دونك ماشي جوست F G H F G H. غندير هنا H كيما غير باش نوضح لكم هذا المره عندكم تما لو سيركل في المانيو اف جي اش. قالوا لنا جي اف اي جي اش. دونك هذه هي لي جوست. دونك لا troisième réponse et le sommet c'est G. Donc pour la question 1, pour la question 2. Pour la question 2 قالوا لنا dans le triangle isocèle il y a un triangle isocèle. اشنو نسميو هما A B C. اش كنعرفو على لو تريونغل ايزوسيل؟ الا دي زونغل دو لا باز سون ايزوميتريك. هاد لي زونغل هادو كيكونوا ايزوميتريك عندهم نفس القياس لا ميم ميزور. قالوا لنا جي ا بي سي ا بي سي ا بي سي ا بي صافي كومبيان. دونك ما عطاوناش لي ميزور ديال الاخرين. قالوا لي 180 لا سون ديال لي زونغل موان 2 ا بي سي. واش صحيح ولا لا؟ 180 نحيدو منها جوج من ا بي سي. صحيح حيت علاش اصلا 180 غنحيدو منها هادي وهادي باش تبقى لنا هادي وحيت هادو متساويين يعني جوج بي راه الا قلنا بي زائد سي. طبعا اول ما نكتب 3 زائد 3 كنديرو 3 في جوج. دونك يعني لا ريبونس هادي صحاح. لا دوزيام ريبونس سي ا بي ايكال 180 موان بي ا سي. لا اذا لا دوزيام ريبونس ا بي سي ايكال بي ا سي. واش هاد لي زونغل سون ايزوميتريك؟ لا كيكونوا ايزوميتريك في ان تريونغل ايكويلاتيرال. اما ايزوسيل هاد الجوج هما اللي كيكونوا متساويين. هذا لو سومي برينسيبال ما كيكونش متساوي معاهم. ملي كيساويهم كما قلت لكم غيولي ان تريونغل ايكويلاتيرال متساوي الاضلاع. La troisième question. Sur la figure ci-dessus, le point M appartient au cercle du diamètre F. واحد الحاجه اخرى كنحتاجوها. شوفوا ملي كيكون عندنا ان سيركل كيكون عنده ان ديامتر كنكمل على لو تريونغل كما كان هذا. فين ما حطيت هذا التروازيام بوان ام خص غير تكون في لو سيركل. لو تريونغل اي ريكتونغل فورسيمون. يعني ملي كيكون عندك واحد من لي كوتي ديال لو تريونغل سي كان ديامتر ديال لو سيركل هذاك لو تريونغل غيكون ريكتونغل. خاص غير تكون ام ابارتيان او سيركل. ما تكونش مثلا ام هنا ولا هنا وتقول لي لو تريونغل ريكتونغل. لا خاص تكون هنا لو سيركل في شي بلاصه هنا. دونك AMP est un triangle, MEF est un triangle rectangle.
en M. Donc la troisième réponse. La somme des angles d'un triangle, des mesures, donc la Baina 180, 180. Le centre du cercle circonscrit au triangle est le point d'intersection. Deuxième année collège et première année collège. Le centre du cercle circonscrit. Moi, le point d'intersection des médiatrices. هو le point, le centre du cercle circonscrit. Donc, derrière les hauteurs, les médianes et les médiatrices. Donc, les médiatrices, il y a les صحيحة. On va نمشيو la leçon. On va تجبد معايا la page 105. عندنا تما إذا كلشي هادشي غادي بلو cercle et les angles. La leçon كلها. La leçon là c'est très clair. غير تجاوبوا معايا مزيان. فاش كناخدو un cercle de centre O. غنبداو بلونغل au centre. L'angle au centre, كما قلت لكم من لو سونتر غنعقلوا عليه. l'angle au centre هو l'angle اللي لو سومي ديالو اي لو سونتر ديال لو سيركل. يعني الا رسمت مثلا واحد لونغل، غادي نرسم مثلا جوج زونغل. واحد لونغل هادي، ونرسم مثلا هاد لونغل هادي. شكون هما في هاد لي دو زونغل اللي هي لونغل او سونتر؟ هي هادي، حيت الراس ديالها هو مركز الدائره. هادي الراس ديالها ماشي هو لو سونتر ديال لو سيركل، دونك ماشي اونغل او سونتر. اذا هادي ما صحيحاش. دونك هذا هو لا ديفينيسيون اللي عندكم تما. دونك ان اونغل او سونتر دو سيركل est un angle dont le sommet est le centre du cercle. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه ان هاد لونغل هادي انترسبت يعني تحصل. انترسبت دو زارك. ها واحد لا اش كنسميوه مثلا ا بي، ولكن ملي كنقولوا لا خط ا بي، القوس ا بي، راه نقدروا نقصدوا به هذا، نقدروا نقصدوا به هذا. هذا قوس ا بي وهذا قوس ا بي. هذا صغير هذا كبير. اذا داكشي علاش ما عندكم انترسبت لو بتي ارك روج، يعني اللي دايرين تما بالروج هو هذا هو اللي كتحصروا. اذا تحصر القوس ا بي. دونك نتمنى انكم فهمتوا هذه القضيه ديال l'arc. EOF est aussi un angle au centre qui intercepte le grand arc bleu. اش كيقصدوا؟ راه ملي كنقول لكم مثلا لونغل هذه اونغل، راه نقدروا نهضروا على هاد لونغل هادي ولا هادي. اذا هنا يعني راه ملي كنقولوا لونغل او او اف هادي مثلا، هادي حتى هي اونغل السونتر. اش القوس كتحصر هاد القوس الكبير ا بي. اذا خصنا نعرفوا اش من اونغل. علاش كنهضروا، علاش كيهضروا لينا في ليكزارسيس. دونك هاد الامور كلهم خصنا نعرفوهم. غنمشي دابا للونغل. دونك هادشي اللي غنعرفو على لونغل السونتر حاليا. غنمشيو نهضروا على لونغل انسكري. لونغل انسكري اشنا هي واحد لونغل اللي الراس ديالها ماشي كينتمي لو سيركل، ماشي كينتمي لو سونتر، كيكون على لو سيركل. الا خدينا مثلا غادي ناخذ دونك كيكون خص يكونوا لي بوين. اذا الا خديت ناخذ ان سيركل دو سونتر او، غناخذ مثلا هنا ا وهنا بي وهنا سي. اذا داكشي اللي عندكم تما باش ما نخلطكمش ا بي سي. هادي سي ان اونغل انسكري au cercle C، يعني بلي بوين ديالها ثلاثه appartient au cercle. وهذه اونغل انسكري. الا خدينا مثلا هكا، خديت واحد لونغل هكا، ماشي اونغل انسكري حيت لو سومي ديالها خص يكون على لو سيركل. الا خديت مثلا هذه عاوتاني لا، اذا خصنا السومي ديالها يكون على لو سيركل.
هذه la propriété donc comme elle a la définition donc l'arc BC qui ne contient pas le sommet A de l'angle BAC يعني l'arc حيت عندنا deux arcs عاوتاني كاين BC هذا وكاين BC الكبير والصغير قال لك انترسيبت l'arc كتحصر القوس اللي ما فيهش A يعني ماشي الكبير الصغير تحصر القوس BC شوفوا معايا لي رومارك. La première remarque, l'angle au centre F et G, il donne l'angle inscrit, ou l'angle au centre, yani BAC, l'angle inscrit, ou BOC, l'angle au centre. Achnou مشترك بيناتهم إذا intercepte le même arc BC تحصل على نفس القوس. وغنشوفوا من بعد la relation entre les deux angles qui interceptent le même arc. اللي كيحصلوا على نفس القوس. غنمشي للكا بارتيكولي ديال لونغ ديال لاباج 106 كاين واحد الكا بارتيكولي ديال لونغ انسكري. هاد الكا بارتيكولي شناهي؟ هو ملي كيكون لا طونجون. اذا ملي كناخدو ان سيركل وكيكون لا طونجون ديال لو سيركل اللي كيكون اشنو هي العلاقه؟ كيكون عمودي على لو غيون هذا هو لا طونجون خلاص ماشي غير ندوزو على دوات ونقول راه لا طونجون دونك هذه مثلا كنسميها اونغل انسكري بي مثلا هذيك اللي عندكم تما في لا فيغور بي باردون اتانا بي ا وندير هنا تي بي ا تي est un angle inscrit inscrit اشنو القوس كتحصل اذا من هنا حتى لا دونك الانترسيبت l'arc ا بي دونك هذه ردوا ليها البال حتى هي راه بارتيكولي ديال لونغل انسكري. غنرجع لداكشي اللي قلت لكم لا غولاسيون اونتر اونغل انسكري اي اونغل سونتر بين زاويه مركزيه وزاويه محيطيه اللي كيحصلوا نفس القوس انترسيبت لو ميم ارك. إلا خديتو معايا ولكن تحترموا القياسات غير باش نوضح لكم إلا خدينا ان سيركل دو سونتر او خدينا واحد لونغل au centre BOC وخدينا واحد لونغل inscrit اشنو اللي مشترك بيناتهم donc intercepte le même arc BC donc إلا عبرتو هاد لونغل هادي وعبرتو هادي غتلقاو بلي أن هاد لونغل هو لا مواتي ديال هاد لونغل يعني BOC l'angle au centre égale à le multiple donc 2 fois CAB. يعني مثلا اش كيعطيوك في ليزيكزيرسيس عطاوك مثلا هذه فيها 30 شحال غيكون في هذه 15 هذه فيها 60 هذه 30 هذه فيها 40 هذه 80 يعني بي او سي كتساوي 2 سي ا بي او اللي كنقولوا سي ا بي ايكال ا بي او سي ديفيزي بار 2 يعني اللي عطاوكم غتشدوا منه الاخرى. غير اللي كيوقع هنا الغلط ان كاين ديما اللي كيدير دو فوا الا عطيتيه هذه كيدير هذه في جوج عطيتيه هذه كيدير هذه في جوج لا هذه هي الكبيره اللي كتساوي الدوبل ديال هذه لا ريلاسيون اونتر هادشي اللي عندكم كما في لا بروميير بروبريتي. لا دوزيام بروبريتي هما دو زونغل انسكري يعني الا خدينا ان سيركل عاوتاني دو سونتر او وخدينا مثلا دوز زونغل هادي اونغل انسكري وخديت واحد لونغل اخر انسكري اشنا هي لا ريلاسيون اذا شفتو هادي اشنا هو الاخر اللي كتحصل هو هذا وهادي حتى هي لو ميم اخر دونك elles ont la même mesure كيكونوا ايزوميتريك لي دو زونغل هادو سون ايزوميتريك وقيسوها عندكم في البغيون راه تلقاو لا ميم ميزور يعني الا كاينه مثلا هذه بي ا سي بي او سي دونك لا mesure de BAC et la mesure de
E C خاصهم غير يكونوا بجوجهم انسكري ويكونوا كيحصلوا ان تيرسيبل لو ميم ارك بي سي. هادو لي دو بروبريتي اللي غنبقاو خدامين بهم في لا لوسون. باقي لنا واحد الكاب بارتيكولي اللي عندكم تما في لاباج 106 لا ديرنيير بارتي دو لا لوسون اللي غندخلو فيه ديك الكاب بارتيكولي اللي درنا في الاول ديال لا طونجون. دونك ملي كيقول لنا عندكم تما ان سيركل دو سونتر او خداو ان سيركل ان angle inscrit donc AMB AMB نسميها AMB وخداو واحد لونغل انسكري ولكن خداو لا طونجونت. اذا هذه طونجونت ونسميه هنايا باش عندنا اشنو نسميو دونك تي وهنا بي. دونك كنعرفوا حسب ديك لا بروبريتي درنا بلي هذه سي ان اونغل انسكري حيت هذا لا طونجونت. دونك انسكري كي انترسيبت لارك ا بي اللي درت بالروج و ا ام بي هذه راه باينه ان اونغل انسكري حتى هي كتحصل القوس ا بي. دونك ils sont isométriques, ils ont la même mesure. Donc l'angle TAB égale l'angle AMB. يعني إلا فيها هذه 60 حتى هذه غتكون فيها 60 دوبل هذه فيها 50 حتى هذه غتكون فيها 50. وكاين حتى واحد القضيه اخرى شنو هي؟ إلا خدينا هاد l'angle AOB. AOB c'est un angle au centre qui intercepte l'arc AB. إذا حتى هي كتحصل معاهم نفس القوس. يعني شنو غنستنتجو؟ أن AOB égale à 2 AMB égale à 2 TAB. Donc هكا غنبداو تلعبوا بهاد لي زونغل في لا ميم فيغور. دونك نتمنى انكم استفدتوا من الفيديو ونتلاقاو في فيديو اخر مع درس اخر ان شاء الله.